إذا ابقوا حتى آخر الفيديو لتتعرفوا على طريقة التحضير وعلى كيفية استهلاك الوصفة التي سأقدمها لكم. إذا أول شيء سنقوم به هو أخذ قطعة من البرتقال فقط، قطعة يعني شريحة أو شريحتين فقط. أقوم بنزع هذه المنطقة أولا، ثم سأخذ شرائح رقيقة جدا من الليمون الحامض. إذا سأضع شريحة أولى، سأضع شريحة ثانية تكون رقيقة فقط، سأكتفي بهذا القدر، شريحتين فقط. ثم سأضيف كوبين من الماء للشريحتين التي وضعت، ثم نضع الكل يغلي على النار لمدة 20 دقيقة. الخطوة الموالية هو أننا سنقوم بتقشير التفاحة والتخلص من البذور الموجودة بالداخل. بعد أن أزلت قطع الحامض من على النار بعد أن طبخت جيدا، وقمت بتقشير حبة التفاح وإزالة النواة الموجودة في الوسط، سنحتاج للخلاط الكهربائي لنخلط الكل. إذا وضعت التفاحة، سأضيف الآن ماء مغلى الحامض، سأضع أيضا شريحة واحدة، احتفظت بواحدة فقط والأخرى أزلتها. إذن بهذا الشكل ضع واحدة فقط، ثم سنقوم بخلط الكل جيدا حتى نحصل على عصير متجانس. إذن هذا هو العصير الذي حصلنا عليه أو المشروب. إذا ستحصلون على كمية بهذا الشكل، يعني المقدار الذي وضعنا من الماء إضافة إلى التفاح. تقومون بتقسيم هذه الكمية كما ترون إلى 3 حصص. كما قلت يقسم إلى 3 مرات، يعني بمقدار كوب صغير يشرب صباحا ووقت الغداء ووقت العشاء. يشرب بعد تناول وجبة الإفطار بساعة، وأيضا بعد تناول الغداء بساعة والعشاء بساعة. إذن لعمل وصفتنا لليوم سنحتاج للنعناع، وريقات النعناع كما ترون. النعناع يعمل على تحفيز حرق الدهون وإذابتها بتكسير الخلايا الدهنية، يقضي أيضا على ترهلات الجسم. يعني بعد دهن الوصفة ستحصلون على المنطقة التي تزال منها الدهون ستصبح مشدودة ولن ترتخي. والمكون الثاني هو الفازلين. إذن لنمر لعمل هذا الكريم الذي يقضي على الدهون. إذن في وعاء سنقوم بوضع أوراق النعناع بهذا الشكل، ثم سأضيف إليها ملعقة زيت زيتون، يعني ملعقة كبيرة كما ترون. ثم نضع الكل على النار في حمامية. طبعا تضعون كسرولة وتضعون وسطها الإناء الذي وضعت فيه الوصفة. تتركون الكل يسخن جيدا حتى نستخرج مادة المنطول الموجودة في النعناع. إذن كما تلاحظون قمنا يعني بتسخين الكل، ولاحظوا كيف أصبح الزيت أصبح بلون أخضر، وأيضا الوريقات أصبحت تميل للسواد قليلا. إذن يعني أننا استخرجنا المادة الموجودة في النعناع. الآن سأقوم بإزالة هذه الأوراق. إن استطعتم يمكنكم يعني عصرها بهذا الشكل بأيديكم إن استطعتم طبعا. ثم سأضيف الفازلين الآن لهذا الخليط. سأضع ملعقة كبيرة وأجيب الكل، يعني ملعقة مملوءة،
نحتفظ طبعا بالوعاء وسط حمام مريم حتى يذوب الفازلين أيضا، لأننا نريد أن نعمل كريم. إذا نستمر بالتحريك حتى يذوب الفازلين بالكامل. إذا كما تلاحظون قد ذاب. سأزيل فقط بريقة صغيرة لا زالت عالقة بالملعقة. إذا كما تلاحظون سأزيله الآن من حمام مريم. إذا كما ترون هذا هو الخليط الذي حصلنا عليه. طبعا عندما سيبرد، هو لا يزال ساخن، عندما سيبرد سيصبح عبارة عن كريم، يعني سوف يتجمد ويصبح قوامه صلب. وكما ترون هذه هي النتيجة بعد أن قمت بوضعه في الثلاجة حتى يعني يجمد بسرعة. وتروا النتيجة كيف يصبح. يمكنكم تركه هكذا، هو سيتجمد لكن يتطلب طبعا بعض الوقت حتى يبرد ويصير مثل الكريم. كما ترون أصبح بهذا الشكل، أصبح عبارة عن كريم ورائحته رائعة جدا ومنعشة برائحة النعناع. إذا بعد الحصول عليه طبعا يفضل وضعه في وعاء زجاجي والاحتفاظ به، طبعا يكون محكم الإغلاق. إذا بعد الحصول عليه تقومون بتطبيقه على المنطقة المراد تخسيسها، وهي منطقة البطن. يمكنكم أيضا وضعه على الأرداف، وأيضا في المناطق التي تودون يعني تنحيفها وتخسيسها. وطبعا تقومون بعمل حركات دائرية في المنطقة عكس عقارب الساعة. بعد ذلك تقومون بلف منطقة البطن بالنايلون أو البلاستيك الغذائي، ويترك هذا الكريم على المنطقة مدة ساعة أو ساعتين، ثم يغسل المكان ويجفف. طبعا تكرر العملية يوميا، ويفضل أن تعملوها ليلا وتناموا به من الأفضل، هكذا سيعطيكم نتيجة سريعة. وبالمداومة عليه ستظهر النتائج بعد مرور الأسبوع الأول. ستحسون أن بطنكم يعني أصبحت أقل حجما، وأن الدهون بدأت تتقلص في هذه المنطقة. وطبعا للتخلص من الدهون في منطقة البطن بالتحديد عليكم بالتقليل من الأطعمة الدسمة وذات السعرات الحرارية العالية. عليكم أيضا التقليل من استخدام السمن بالتحديد وتعويضه بزيت الزيتون. أكثروا من المشروبات الساخنة التي تعمل على حرق الدهون. وضعت الكثير من الوصفات الرائعة جدا على القناة، يمكنكم مشاهدتها ويعني استعمالها لحرق الدهون. عليكم أيضا التخفيف من وجبة العشاء وتناول أطعمة أقل سعرات حرارية ليلا.